هو نجم، فنان كبير، فنان بتم معنى الكلمه. والحاجة الاخرى الاخلاق والتربيه. ساعات ندزوه باش يلعب، يضحك، حشام بكيفية ما تصوريش في بالك خويا صاحبي، لكن على الميدان مش حشام. في الميدان عملت matchs في كاس العالم meilleur joueur. والحاجة ما يعرفها الجمهور التونسي، الشعب التونسي، اول لاعب عربي يدخل في ال formation mondial في ال tour الاول حمادي العقربي. ما نعرفش كيفاش ما التوانسة ما خرجوهاش. خذا في ال formation idéale نتاع ال tour الاولاني، ال arrière droit نتاع ال formation mondiale نتاع ال tour الاولاني الكل. في العالم. في العالم، ال tour الاول، خاطر نحن عملنا ال tour الاول روحنا on était neuvième متكلاسين. حاجة الاخرى، نجيب الخطاب كاسبرجاك قال انا ما لعبت ضد تونس، وراه عمل له لقطة في ال touche، عملها ذويب، عمل له حمادي الله يرحمه، عمل له coup de chéquier، جابوا راقد. قال له يا سي كاسبرجاك هاي التصويره، وصوروا بالاحمر. يعمل حاجات غريبة برشا. ناس توا قبل في ال off قالوا كما الخايس سي لطفي وكل شيء، قالوا قارنا ما بين العقربي وطارق. بالعكس، كلمة باهيه قالها، يكملوا بعضهم طارق والعقربي، معاهم غمير. انت تصور ال milieu terrain هذاك اللي milieu terrain تاريخي عندي انا، ثلاثة فنانة وثلاثة يعرفوا يلعبوا الكورة ويعرفوا يفكوا. هذاك علاش ساعات يقول لك والله زبير ما يمشيش هو ولا اسكندر ما يمشيش هو ذاك. انت فنان فنان، شنو تقول لي ما يمشيش؟ تحط لهم واحد يعاونه. حمادي فلته من فلتات الدار، كي سماو ال terrain نتاع رادس باسمه باستحقاق، ويستحقوا خاطر عطاه الكره التونسيه. ومرة عنده بونتو تاريخي في قروان نحاه الحكم، الله لا يهديه. حمادي العقربي.